السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ نتمنى انكم تكونوا في صحة جيدة. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو هذا غادي نكملوا فيه الدرس ديال لي ليميت. وقفنا عند ليميت ديال فونكسيون تريغونوميتريك، نهاية دالة مثلثية. شفنا السينوس، الكوسينوس، طونجون، شفنا مجموعة من الأمثلة، وشفنا التقنية الأولى ملي كيكون اكس طون فيغ زيرو، يعني ملي كتكون عندي لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال واحد ليكسبريسيون اللي كاين فيه الكوسينوس ولا السينوس ولا طونجون. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا الحالة الثانية في لي فونكسيون تريغونوميتريك، هي ملي كيكون اكس طون فيغ ان نومبر. يعني ملي كتكون عندي باغ اكزومبل ليميت كون اكس طون فيغ بلس سور 4 ديال واحد ليكسبريسيون. كيفاش كنخدموا هاد لي ليميت الا ما كانش عندي هنا صفر؟ يعني كيفاش كنحولوا هاد لا ليميت من هاد الشكل هذا لي ليميتيزيال للنهايات الاعتياديه اللي كنا شفنا في الحصه الفايته واللي عندكم في البروبريتي. هادشي كله هذا هو اللي غادي نشوفوه ان شاء الله تعالى في هذا الفيديو مع مثال او مثالين للتوضيح. ورقه وستيلو وتبع معاها. دونك عندي لا ليميت كون اكس طون فيغ بي سور 4 كوس اكس موان سينوس اكس سور اكس موان بي سور 4. كوسينوس اكس ناقص سينوس اكس على اكس ناقص بي على 4 من النهايات اللي كيكونوا بزاف في الفروض. هادشي اللي عطاكم البروف النهايه ديال داله مثلثيه. هنا كنعوضوا مباشره. هذا طون فيغ، هذا طون فيغ، دونك الا عوضنا اكس بي على 4 هذا غيعطينا جذر جوج على جوج، وإلا عوضنا سينوس بي اكس بي على 4 سينوس بي على 4 هي جذر جوج على جوج، يعني تعويضات مباشره. و اكس راه طون فيغ بي سور 4، دونك غتعطينا جذر جوج على جوج ناقص جذر جوج على جوج صفر. هنا بي سور 4 موان بي سور 4 تعطينا زيرو، اللي هي فورم انديتيرميني، شكل غير محدد، شكل غير محدد. كيفاش كنزولوا هاد الفورم انديتيرميني؟ كنا قلنا بلي الا عندنا بولينوم ولا فونكسيون ايغاسيونيل يعني داله فيها جذر او الحدوديه كنعملوا باكس ناقص ا. هنا ما كنعملوش باكس ناقص ا، وانما كنديروا تغيير متغير، شونجمون دو فاريابل. شنو هو المتغير اللي غادي نحطو؟ تبدا معايا وغادي تفهم، وغادي نقول لك علاش غنديروا هذا المتغير هذا. كومبوز. دابا نكونوا هذا المتغير هذا باش تفهموه منين جا وكيفاش كنديروا ليه. انا لي ليميت اللي عندي في السينوس والكوسينوس والطونجون شنو هما لا ليميت نكتبوهم نذكروا بهم. ليميت اكس طون فيغ زيرو ديال سينوس ا اكس على ا اكس كتساوي واحد، والليميت اكس طون فيغ زيرو طونجونت ا اكس sur ax est égal à 1. Ou la limite x tend vers 0, 1 moins cos ax sur ax à la puissance 2 est égal à 1 sur 2. لاحظ معايا هنا x يؤول إلى ماذا؟ x يؤول إلى الصفر. باش نخدم بهذه النهايات خص ضروري x يكون كيؤول للصفر. مزيان. دونك أول حاجة باش نحول هذه من x يؤول إلى بي على 4 تبدا معايا اكس يؤول الى بي على 4. بغيت نحولها تولي اكس يؤول الى صفر. دونك شنو غادي ندير؟ شنو هي القيمه اللي غادي ندير في اكس؟ شنو هي القيمه اللي غادي ندير في اكس؟ اكس يؤول الى بي على 4 اكس يؤول الى صفر. دونك هنا تبع معايا الا نقصنا بي على 4 من هنا و بي على 4 من هنا، دونك اكس ناقص بي على 4. دونك هنا بي على 4 ناقص بي على 4 غتعطينا ماذا؟ ان اكس ناقص بي على 4 يؤول الى الصفر. اكس ناقص بي على 4 يؤول الى الصفر. دونك هذا كامل غادي نسميه غروند اكس اللي هو المتغير الجديد. غروند اكس ها هو نديرو بالاحمر كيساوي ماذا؟ كيساوي اكس ناقص هذا العدد اللي كاين هنا، اكس ناقص بي على 4 او ناقص 2 او لا على حسب انت التمرين ديالك شنو فيه. قلنا بوتيت اكس شحال تساوي بوتيت اكس؟ الا كان غروند اكس كيساوي بوتيت اكس موان بي سور 4 فوالا غيساوي غروند اكس. هنا الا شونجيت هاد الجوج الاشاره غتغير، دونك غتعطينا زائد بي على 4. مزيان. قلنا سي بوتيت اكس طون فيغ بي سور 4 الوغ غروند اكس طون فيغ اكس كبير يولي الى ماذا؟ غروند اكس طون فيغ ها هي غروند اكس طون فيغ 0.
وشوفوا معايا دابا لا ليميت ديالي كي غتولي. لا ليميت ديالي غادي نكتبها دونك لا ليميت بوتيت اكس طون فيغ بي سور 4 كوس اكس ناقص سينوس اكس على اكس ناقص بي على 4 تساوي، وندخل المتغيرات الجديدة. شكون اللي غادي تغير؟ غادي تغير هاد اكس ولينا بي على 4، غادي تغير هاد اكس وهاد اكس هادي، وغادي تغير هاد اكس ناقص بي على 4. هادشي كله غادي يتغير وغنعوضوه بالمتغير الجديد. دونك كتولي ليميت الا كانت اكس كتقول بي على 4 غروند اكس طون فيغ 0. هنا كوس بوتيت اكس باش نعوضها بغروند اكس بلس بي سور 4. هي غروند اكس بلس بي سور 4 موان سينوس غروند اكس بلس بي سور 4. هادشي كله مقسوم على اكس. علاش اكس؟ حيت اكس ناقص بي على 4، اكس ناقص بي على 4 كتساوي ليا اكس. دابا اش بقى ليا نديكومبوزي الكوسينوس والسينوس، نديكومبوزيهم يعني نحرر هاد اكس ونحرر هاد بي على 4. كيفاش كنديكومبوزيوهم؟ راه اللي متبع معايا في لاشين غادي يكون شاف الكور ديال الكالكول تريغونوميتريك، خصوصا العلاقات الاولى. دوك 4 العلاقات الاولين هما اللي كنوظفوا هنا في لا ليميت. اشنو هما هاد العلاقات هادو؟ نكتبهم هنا ونكمل الجواب ليه. العلاقات هما قلنا ان الا عندك كوس ا زائد بي، هذا قلنا كيساوي كوكو سي سي، يعني كوس ا فوا كوس بي ناقص سينوس ا فوا سينوس بي. الا كانت عندك ناقص هنا كنديرو زايد هنا، الا كانت زايد كندير ناقص، كانت ناقص كندير زايد. عندي سينوس ا زايد بي، هنا كنديرو سي كوكو سي سينوس ا فوا كوسينوس بي، بما ان عندي زايد ندير زايد كوسينوس ا فوا سينوس بي. هادو راه علاقات راه شرحتهم وشرحت كيفاش كنطبقوهم، كيفاش كنحسبوا بهم في الدرس ديال الكالكول تريغونوميتريك. دونك نكملو، يعني نديكومبوزيو هاد الجوج وفقا لهادشي اللي كاين هنا. دونك ايتيغال ليميت غروند اكس طون فيغ 0، هنا ما عندهاش يكفيني ليسباس ولا لا. كوس ا زايد بي هي اش؟ هي كوس اكس كوس بي على 4 ناقص. علاش ناقص؟ حيت اصلا عندي زايد، الكوسينوس كتقلب فيه الاشاره، الا عندك زايد كدير ناقص، الا عندك ناقص كدير زايد. دونك ناقص، ونديرو دابا السينوس في السينوس، سينوس اكس في السينوس بي على 4، هذا الاول ناقص. ندوزو دابا للسينوس، سينوس ا زايد بي يعني سينوس اكس زايد بي على 4 هي سينوس اكس في كوس بي على 4 زايد كوس بي على 4 في سينوس اكس. دونك غتعطينا سينوس اكس كوس بي على 4 زائد كوس اكس سين بي على 4. المهم راه ليسباس ما كفايناش، حاولنا يكفينا ليسباس. المهم راه نتوما راه ديرها في الورقه. دونك هنا عندنا سينوس اكس في كوس بي على 4 زائد كوس اكس في سينوس بي على 4. دابا غادي نحسبوا المرحله الاولى كنديرو تغيير متغير، المرحله الثانيه كنديكومبوزو الكوسينوس والسينوس على حسب العلاقات المثلثيه اللي عندنا، المرحله الثالثه كنعوضوا هذوك القيم ديالهم، دوك السينوس ديال بي على 4 بي على 6 بي على 3 ولا الكوس ديالها. دونك هنا كنعوضوهم بالقيم ديالهم. دونك اكس طون فيغ 0، هنا كوس بي على 4 هي جذر جوج على جوج نضربها في كوس اكس ناقص سينوس بي على 4 كذلك جذر جوج على جوج سينوس اكس ناقص، هنا غادي نزول الاقواس، كوس بي على 4 جذر جوج على جوج سينوس اكس ناقص في زائد ناقص سينوس بي على 4 هي جذر جوج على جوج كوسينوس اكس مقسوم على اكس. دونك ثم غادي نحاول نبسط ما امكن، الا كان عندي تبسيطه ولا الا كان عندي اختزالات غادي نحيدهم. المهم نحاول نبسط الكتابه ديالي مزيان. هنا غادي نلاحظ بلي عندي عددين متقابلين ماشي ديما كيكونوا عندنا. المهم هنا تصادفنا مع جذر 2 كوس اكس ناقص جذر 2 كوس اكس، دونك غادي نحيدوهم وغادي نحسبوا هادو. هنا عندنا واحد العدد تعاود جوج مرات وعنده نفس الاشاره، يعني شحال من مره تعاود. دونك قلنا جوج مرات، بحال قلتي نقص اكس وعاود نقص اكس، شحال من اكس نقصنا جوج ديال لي زيكس. هذا بحال قلنا ناقص ا ناقص ا، شحال من مره نقصناها
نقصناه جوج المرات يعني ناقص 8. دونك هنا ندير الليميت اكس طون فيغ زيرو ناقص جذر جوج على جوج سينوس ناقص جذر جوج على جوج هي ناقص جوج المرات جذر جوج على جوج سينوس اكس مقسوم على اكس. دونك هنا اختزال غتلاحظوا بلي كاين عندنا اختزال. دونك غتبقى لنا الليميت غروند اكس طون فيغ زيرو موان راسين دو سينوس اكس سور اكس. ودابا حولناها للنهايه حولناها من هذا الشكل اللي ماشي اعتيادي النهايه اللي هي اعتياديه بحيث لا ليميت ديال سينوس اكس على اكس كون اكس طون فيغ زيرو هذه كتساوي واحد. دونك غتعطينا ناقص جذر 2 في واحد غتعطينا ناقص جذر 2. دونك بهذه الطريقه الاخوان باش كنجاوبوا على هذا النوع ديال النهايات راه كيكونوا في الفروض بزاف ردوا ليهم البال. ندوزو للمثال رقم 2. دونك لا ليميت الثانيه اللي غادي نحسبوا لا ليميت كون اكس طون فيغ بي سور 6 دو كوس اكس موان راسين 3 سور 6 اكس موان بي سور 6 اكس موان بي. دونك الا حسبنا عادي غتعطينا جوج كوس غنعوضو اكس بي على 6 غتعطينا جذر 3 على جوج ناقص جذر 3. دونك 6 في اكس غنعوضو بي على 6 ناقص بي غتعطينا جوج مع جوج اختزال جذر 3 ناقص جذر 3 صفر. 6 مع 6 اختزال بي ناقص بي بتعطينا صفر. دونك عطاتنا فورم انديتيرميني. دونك on pose grand x est égal شنو غتساوي ليها grand x فوالا petit x moins p sur 6 x صغيره ناقص p على 6. دونك petit x est égal grand x plus p sur 6 يعني نفس الخدمه الاخوان نفس الطريقه. si petit x tend vers p sur 6 alors grand x tend vers 0 x كبيره يؤول الى صفر. وغادي ناخذ الليميت ديالنا دونك ليميت والليميت لتحت ليميت petit x tend vers p sur 6 de cosinus x moins racine 3 sur 6x moins p est égal. دونك غتعطينا ليميت هنا petit x غنعوضها بغروند اكس طون فيغ زيرو ثم هنا 2 عادي كوس ما عندناش فيه مشكل. بوتيت اكس غنعوضها بغروند اكس بلس بي سور 6 زائد بي على 6 ثم ناقص جذر 3 كل مقسوم على ماذا 6. هاد اكس هادي غنعوضوها باش اكس زائد بي على 6 ها هي مضروبه في اكس زائد بي على 6 ناقص بي. يعني فيما بعد لي اكس غنعوضها باكس زائد بي على 6 وهاد اكس يولي لا بي على 6 كنعوضها باكس كبيره ديك الكبيره اللي حطيت تولي لا صفر تساوي ليميت غروند اكس طون فيغ زيرو. هنا نديكومبوزي الكوسينوس وريتكم الطريقه باش كنديكومبوزيو الكوسينوس. يلا نعاودو نخدموها هنا. قلنا كنديرو كوكوسيسي يعني الكوس ديال اكس في الكوس ديال بي على 6 بما ان عندي زايد كندير ناقص سي يعني سينوس اكس في سينوس بي على 6 ناقص جذر 3. هنا ضروري انكم تعرفوا هاد العلاقه ديال كوكوسيسي ايسي كوكوسي هما اللي غيفيدونا. ثم هنا غنشرب 6 غتعطينا 6 اكس 6 مضروبه في بي على 6 اختزال دونك زايد بي ناقص بي هادو متقابلان. وهنا غادي نخدم عادي يعني غادي نعوض بالقيام غتعطيني ليميت اكس طون فيغ زيرو دو غادي نخلي المعكوفه ديالها ولا القوس كوس بي على 6 هي شحال طبي في كالكولاتريس. غير هنا الشرط باش طبي في كالكولاتريس ضروري ان الكالكول تكون بالراديو. دونك هنا جذر 3 على جوج كوسينوس اكس ناقص سينوس بي على 6 هي 1 على جوج فوا سينوس اكس ناقص جذر 3 مقسومه على شحال على 6 اكس هي اللي غتبقى لنا لتحت. بيتو تختزلوا جوج مع 6 اختزلوها بيتو تخليوها حتى الاخير تخدموا بها هكا كامل الحريه كتساوي ليميت غروند اكس طون فيغ زيرو يولي لا صفر. دونك شنو غادي ندير دابا غادي ننشر بجوج كما درنا قبيله غنشرو بجوج. دونك 2 في جذر 3 على جوج غتعطينا جذر 3
كوسينوس إكس اثنان في واحد على اثنان غتعطيني ناقص واحد سينوس إكس. دونك ناقص سينوس إكس ثم هاد ناقص جذر ثلاثة ما نساوهاش الإخوان، ناقص جذر ثلاثة مقسوم على ستة إكس. دونك كتساوي ليميت إكس طون فيغ زيرو. هنا دابا وصلنا للمرحلة الحاسمة، هي أننا عقلو مزيان السينوس والطونجونت كيتعزلو بوحدهم. الكوسينوس كناخدو معاه واحد العدد، الكوسينوس كناخدو مع داك العدد اللي كيشيط لينا. يعني السينوس هنا شحال عطاتنا؟ ها هي ناقص سينوس إكس على ستة إكس، هادي عزلناها بوحدها، زائد جذر ثلاثة كوسينوس إكس ناقص جذر ثلاثة مقسوم على إكس. الكوسينوس ديما كناخدوه مع لا كونستونت اللي كتشيط، مع العدد اللي كيشيط لينا. كتساوي ليميت إكس طون فيغ زيرو موان سينوس إكس سيغ سيس إكس بلوس. هنا بغيتي تعمل بجذر ثلاثة، عمل بجذر ثلاثة، بغيتي تعمل بناقص جذر ثلاثة باش تخرج ليك. علاش بغينا نعملو؟ باش تخرج لينا واحد ناقص كوس إكس مقسوم على إكس أس اثنان، حيت لا ليميت ديال هادي حنا كنعرفوها كتساوي واحد على جوج. ولكن إلا قلبتي هاد الترتيب درتي واحد ناقص، درتي الكوسينوس ناقص واحد غتعطيك ناقص واحد هنا، رد البال. دونك نعملو بناقص جذر ثلاثة عاملاش عامل واحد ناقص كوسينوس إكس، حيت ملي كنعمل هاد العدد السالب هذا غيولي واحد وهذا غيولي ناقص، كيتقلبوا غتقسم على إكس. هنا غتلاحظ بلي أن باش تكون عندي هاد النهاية هادي خص ضروري هنا في التحت المقام يكون عندنا إكس أس اثنان، إكس مربع، وهذا الشيء شرحناه في الفيديو السابق. دونك واش غادي نكتبو أس اثنان؟ لا، غادي نضرب هذا في إكس، وبما أن ضربت في إكس حتى الفوق غادي نضربوه في إكس، رغم أن النهاية هنا راه معروفة كتعطينا صفر. دونك نحسب دابا هذا شحال يعطينا؟ هذا سينوس إكس مقسوم على إكس، قلنا هذا يؤول إلى واحد. هذا دابا شحال يعطينا؟ واحد ناقص كوس إكس على إكس أس اثنان غيعطينا واحد على جوج، و إكس يؤول إلى ماذا؟ إكس راه قلنا كنعوضوه بالصفر. فوالا دابا نحسبو هاد الشي هذا. هنا عندي ناقص واحد على ستة مضروبة في شحال؟ هادشي كله عطانا واحد، زائد في ناقص جذر ثلاثة مضروبة في واحد على جوج مضروبة في الصفر. متنساوش داك الصفر، داك إكس اللي كيشيط لنا راه يؤول إلى صفر. وحسب هذا كله غادي يمشي لأن غنضربوه في صفر، غتبقى ناقص واحد على ستة. دونك لا ليميت ديالنا هي ناقص واحد على ستة. لا ليميت ديالنا هي ناقص